صباح النور، صباح الخير، السلام عليكم. اش اخباركم؟ ان شاء الله كل شيء بخير وعلى خير. نهار جديد، vlog جديد ان شاء الله. خارجه انا وميسان، واقفين هنا كنتسناو اسماعيل يجي باش نمشيو نقضيو واحد الشغيل 5 دقائق ماشي بزاف، وموراها غنديهم يتغداو ونشد راحتي نجلس حداهم يلعبوا شي شوية، يدوزوا هاد l'après-midi على برا. لا ربع مع ميسان ما كتقراش، اسماعيل مسكين تيقرا الصباح. المهم باش حتى حنا نبدلو الجو شوية، comme ça يدخلوا عيانين ينعسوا direct. ما كايناش الشتا ولكن كاين البرد، هانتوما كتشوفوا راه لابسه une petite veste والصلاة على النبي. هادشي اللي كاين. خليكم معايا حبابي، فيما مشينا غنديوكم معنا ان شاء الله. خليكم معايا. Coucou، يلا رافقونا. المهم حبابي احنا رجعنا معكم، جينا هنا الماكدو غادي نتغداو ان شاء الله. وميسنا قتلاتنا بالطاق، انا نخليها هي تهضر. تا درنا la commande وكلشي عاد بلزاتها هي. المهم نخلي لكم ميسان راه تموت بالضحك. Attends maman, annule la commande, je veux un tagine. قالت لك بغات طاجين، n'importe quoi. طاجين صاحب جالسة في البحراوي ولا؟ تبارك الله على اسماعيل، حيد le masque. Tagine, je veux un tagine, un tagine, je veux un tagine. وحتى العشية الطاجين ان شاء الله. Tagine. والله الا الدنيا عامرة مع اليوم الاربع، الناس عرفتي خارجين مع ولادهم، ما نقول لكمش. ايوا المهم مرة مرة لازم بحال هكا بنادم يخرج يبدل الجو. 20 اورو، 25 اورو ماشي مشكل. انسان المهم تتخرجيهم كيحسوا براسهم انهم على برا، منها يلعبوا نيت يبدلوا الجو شوية. يلا حبابي bon appétit للجميع، وتنساليو ان شاء الله ونرجعوا معكم. عرفت فين هو الماء ديالي من ديالكم. المهم انا هنايا البنات هانتوما كي كتشوفوا les livres ب 72 سنتيم، خديت لها ثلاثة ها هما باش تقراهم يكونوا عندها في الدار. وهنايا خوتي غير الماكلة ديالنا، كل واحد خيرو في بيوتو، اللي يحوج كل واحد. المهم هادو غير باش نشارك معكم les livres. شوف وري les livres اسماعيل. Maman, c'est trop mignon. Et Ismaël, il a le même, donc je lui ai donné un. Parce qu'il y a celui-là, c'est le même, donc je lui ai donné un à lui. T'as eu quoi toi? On a eu la même chose. Maman, on a eu la même chose, donc je lui ai donné un qui est le même. Et celui-là, le chat? Le chat le plus mignon Mignon, du monde. Très bien. Oh, je vais le lire celui-là, c'est mon préféré. Alors, page 1. Ah. Maman, tu me filmes? Attends. Go. Go. Ah. Ouais. Combien? Des ferrets ici. Attends que c'est vert. Attends que c'est vert. Non, c'est bon, j'ai appuyé tout seul. J'ai appuyé tout seul. Go. Non. Mais vas-y, mais c'est vert. T'as pris quoi comme dessert, bichette? Glace à la vanille. انا خديت sundae fraise les cacahuètes ديالو. انا كنحمق على هاد la glace البنات، غزال غزال غزال. واسماعيل ما نعرف، اسماعيل بحال Goûter, maman. ما خدينالوش ديالو. غنوريه لكم راه هو فين واقف كيتسنى ديالو، كيتسنى la glace ديالو. Attends نصاوبو ونعطي لبنتي. المهم البنات بسلامتكم، غزال واخا البرد، ولكن la glace كيجي زوين في البرد. سبحان الله في الصيف بعد الخطرة كانت عامة عليه كاع ما كنديرش فيه، ودابا لي البرد راه شقنا عليه، وبنادم هو هذا حاله حواله. ميس انايا واسماعيل ما نعرفت واش كوموندينا 3 د les glaces ولا غير جوج، راه مشى باش يثبت. مازال تيتسنى. واش الغلط ديالي ولا ديالهم؟ اباسي غلط ديالهم. Tu l'as eu? Oui, mais ils avaient plus la crème au chocolat, du coup j'ai pris vanille. Mais la vanille aussi elle est bonne. ايوا بالصحة. دابا راه كتذوقوا غير باش يعطيها. هادي عندي واحد المطوره ويلي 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 ويلي. مشاو لعبوا شوية عاد جاو. كاين واحد l'espace jeu غير هنا على برا، ما عرفتش واش كيبان من هنا ولا لا. Mais non, pas bon là. C'était bien. Juste là, là. Ah, c'est à l'intérieur. Oui, ça va, tu tournes et Et en plus, il y a un truc de course. J'ai fait le record 5-0, 5 secondes. Ah, très bien. Prenez ceux-là, ils sont très bons. Mais Margarita, c'est la meilleure. Puisque maman, c'est Margarita. Maman, c'est Margarita. Alors, c'était bon le repas? Oui, ça va, c'était super bon. Ah ouais, et toi? Oui. Il y avait du pain marocain. C'est vrai, ميسان خدات اليوم بطبوطه فيها الفرماج وشنو؟ البيض مقلي في ماكدو. اول مرة نشوفها انا. Oui, c'était bon. Ah bon? Moi, je savais pas. المهم حبابي شاركنا معكم هاد الخريجه، قابلوا علينا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خلينا لكم راحة الله. Gros bisous.